من الخالق والمنى مشكلة الخالقين يا دلوقتي تشوف يا دواسات تشوف أي شيء كان مدرسة بانشي يا بشرافات نفويجي يا بخواس نفويجي وفاك تي ولود نور فرات نقولي وكاريكي شناسي يوم كان يقولوا مستمر سوي من يزمر فرات سا تجي شمال سوداګرو خانانو سوداګرو مشرانو دې فرات سره فرات جوړي نو خاص کوم ودي ولسا ودي عوامتا اول خپل ولس دې عوام شکریا لکوم بیا دې من الفارق ونو مشران من ما نشي اخريكي بیا دې شکریا لکوم کوري ودان یو شان ولنا مرتاوای ودي ولس شي اتفاق وکي ورو جاي وکي تور پنجابي زمج وكورونا وسي ولا تحت الاسلام كور فاتشي كثير كور رشي وفاتا شيء كور وسي بازار لاتي تنزل ثابت تفكرت تفكيري مرمل بين تفاقه مل بلدي بسنو ورون عواز سير شهاد السنة سعيد يا فاس يا زنحان من اطفال منذ تكون شي ولا لك شيء يا مملكة يا مستلاري أخلاقي يا زمر بشران شناس يشتمل بلد استعمال كيو أما فاسم مرين وطن أما أخبر مفاجات واسطل مشتار كمير وليبتمير تشاهد قلنا تشاهد قوم السلطان الكريم تقول لهم في سي راسي شسي وريك سي وطن كي ورود مستوي لي وطن كي بالوام أمن وما يستوي لي تدامر بالتمير لا تبغيلي رسالشيكان لا تبغيلي سوداگر لا شيء لقيني يجيبهم بفتاك جوابه شزمر توتن زواران الأسكر وركي لا سيو خيري لا ترمنقلوي لا سندابات ومدابات بريزو ولا فتير رشي لا بعدني نفسي كون ودان بسر داو دارغني ديار جنس كيشي مشرق الله چتاوسته